يا رب اعطيني القسم، يا رب، يا رب اعطيني. شكون؟ افتح يا اخوي، افتح. تفضل خويا. السلام عليكم صاحبي. سلام سي. لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. بالله عندكش؟ شنو؟ عندكش؟ تكلم، شنو ولد عمي؟ راهو الوقت توك راهو 3:30 تاع الصباح راه. عندكش براونيز؟ برانيس؟ اي. عندي كان جبب اخوي. براونيز، براونيز ماشي ما تتاكل. متاكل. اي. ان شاء الله ربي نوم ما نعطيش. بالله اعطيني يا اخويا، ماشي نخدم على روحي. هات 700. ماشي نخدم على روحي. دينار. ماشي نخدم على روحي. وين ماشي؟ ماشي والله عندي chantier هني، واخذ chantier 600 كيلومتر. 6 كيلو، 600 كيلومتر عدين والدور. اي، عند شكون هذا؟ والله عند الشلفوتي. الشلفوتي منين هذا؟ والله يا سيدي قال لي اني جاي من ليبيا، فهمتني، من الزنتان. اي. عاد قال لي تنجم تبني؟ قلت له نجم ولد عمي، نجم نبني ولا يقوم بش، اما تفرتيش ما فرتسش. كيفاش باش تبشل؟ ها؟ كيفاش بتبشل؟ نبش لبشان. بش لبشان. اي. زي من؟ زي تحلم بقرات الوالي، زي ترقد من تكي، زي تاكل بشكوط الزبدة، زي ترقد من تالي. هي سيدي. اي. انت من هم اللي بشت لهم؟ عمر. وشكون آخر؟ بشات له. اي. خليفة بشات له. اي. محمد بشات له، عبد السلام بشات لحظة له. لحظة ولد عمي. عمر بشولة. اي. وخليفة بشولة. اي. وعبد السلام بشولة. بشول. اي. كان حنين ما يبشوليش. يبشولك. او. والله طالب بحقك، حق عندك الحق في البشات. اذا كان تبش، اذا كان معناه عندك حق باش تبش. ايه. تولي الواجب نتاعك اللي تعطيهم الحيط كامل. إيه، نعطيهم الحيط مسقف ولا لا؟ اعطيهم حيط حتى شطر بشطر. او. والله. باش يخدموا بالمتر ولا باش؟ يخدموا بالرطل. أو. قول هاك العام كيفاش هاك المرأة كيفاش قالت لك هي؟ اني هاك قالت لك نفهم كان نوع بالفرنسي ولا شنو؟ إيه. اني صاحبة قورية وجبتها للحي. إيه. اللي صار لي يا اخوي لحنا فهمنا ولا هي فاهمة شيء. اني جبتها للحومة عزوز شارفة تجليدتها على الكرومة. اي. قلت لها راني نبغيك comme hier وفي ال futur. اي. وجي وحشك. قالت لي non non، اني ما نفهم كان كلمة oui. قبلت لها وغزرت لها عيني في عينها وقلت لها بي بي. وين قري يا خوي؟ ودق دق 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 حمادي خوي. اي. واني جبتها franchement للحي. اي. قالت لي سيب علينا، سيب علينا من مشي والجي. اي. قلت لها بي بي. اي. قلت لها بي بي. اي. كان تقدري تجيبي لي حتى قمصان معبى بالمي. إيه. قالت لي غطي روحك بزاورة، خل نحل الزاورة ونقول لك تي تي. اي. اي. هكا وعاد وبعد مشيت على روحك. العام ما مشينا لليبيا. اي. انا ليبيا سيدي قالوا لنا تطلعوش 18 كيلومتر. لا لا مش مشينا لليبيا، مشينا لجربة. يعني جربة قالوا لي شنو المهنة بتاعك؟ قلت لهم غطاس. اي. شوية قالوا لي قداش تهبط من قامة؟ قلت لهم 16 قامة. قالوا لي نهبطوها حتى دبوسة. قلت لهم لا لا، نهبط 120 كيلومتر، نهبط 120 متر وبعد تاني تحسب ال 16 قامة. كيفاش؟ كي نلبس الواحد شنو؟ تاع الغطس. انا ذاك البلاستيك هذاك. اي. نقلب ال combinaison. ايه. ونعمل الكمامة في فمي وخشمي باش نتنفس. ونهبط، اما قبل ما نهبط نقول بسم الله، خاطر لربما مع الهبطه بالضبط، مع الهبطه. يهز رب، يهز رب بتاعك. يهز ربي متاعي. باهي سيدي. نهبط في المية، نهبط نهبط نهبط، نعمل appel، نعمل لهم appel، نقول لهم بالله يا جماعه، هبطوا لي شربه وغداي بالله، راني نبطه شوي. ونفتش ونفتش. فاش تفتش؟ فتش نلقاش حوته ولا حوتين. كان لقيت منكوس نشويها ثم وناكلها تحت الماء. وكان لقيت شواو نبعثوا لهم الفوق، نقول لهم شوفوا هبطوه لي، على خاطر صعيب شويه، لازم يتقشر. هكا. وكنت مع طبول الفرح 2 برعاية كشك نور الدين الشنيتي.